بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السادس: تدريبات على الحركات والتنوين. همزة فتحاء أ، با فتحاء با، أبا، دال فتحتين دن، أبدا. همزة فتحاء أ، حا فتحاء ح، أح، دال ضمتين دن، أحد. همزة فتحاء أ، خا فتحاء خا، أخ، ذال فتحاء ذا، أخذ. همزة فتحاء أ، ذال كسرة ذي، أذي، نون فتحانا، أذين. همزة فتحاء أ، ميم فتحاء ما، أما، را فتحاء را، أمر. همزة فتحاء أ، نون فتحانا، أنا. با فتحاء با، خا كسراخي، بخي. لام فتحاء لا، بخيلة. بررة، جعل، جمع، حسد، حشر. خا فتحاء خا، شين كسرة شي، خشي. يا فتحاء يا، خشية. خا فتحاء خا، لام فتحاء لا، خلا. قاف فتحاء قا، خلق. خا ضماقو، لام كسرة لي، خلي. قاف فتحاء قا، خلق. ذكر، رفع، رقبة. سين ضماسو، را ضمارو، سرو. را ضمتين رن، سرور. سين فتحاء سا، فا فتحاء فا، سفا. را فتحاء را، سفر. تا كسرتين تن، سفرة. صاد ضماصو، حا ضماحو، صحو. فا فتحتين فن، صحفا. وسطا، طبق. طا فتحاء طا، با فتحاء با، طبا. قاف فتحتين قن، طبقا. طا ضماطو، واو فتحتين ون، طوا. عبس، عدل، علق، عمد، عنبا. غبرة،
فعل قاف فتحة ق تا فتحة تا قت را فتحة را قتر تا ضمتين تن قترة قتل قاف فتحة ق دال فتحة دا قد را فتحة را قدر قاف ضماقو را كسراري قري همزة فتحة قرئ قاف فتحة ق سين فتحة س قس ميم ضمتين من قسم كبد كتب كسب كفر كاف ضماكو فا ضمافو كفو واو فتحتين ون كفوا لبدا لمزة لهب مسد نون فتحانا خا كسراخي نخي را فتحة را نخيرة تا فتحتين تن نخيرة وجد وسق وقب ولد وهب ها ضماه ميم فتحة ما هما زا فتحة زا همزة تا كسرتين تن همزة ها ضماه دال فتحتين دن هدى